الحافلة بالدلالات والحمولات التاريخية الوازنة، لتسلط الضوء على عمق أواصر المحبة التي تجمع الشعب المغربي بجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، على غرار ما جمع على الدوام بين أسلافه المنعمين. لاحظوا أن كاين واحد السيد أو شخص من اللي كانوا في الصف الآخر قام بجرة بواحد يعني بقوة. ماذا يقع لاحقا؟ الذي لاحق هنايا يمكن لكم تمروا بأن كاين نقط غريبة بدات تظهر على الجلباب ديالو من التحت، نقطتين بداو هما قريبين من الكف ديالو أو قريبين من اليد ديال الجلباب. يجدد تشبثه بتلك العروة الوثقى التي لا انفصام لها من خلال استحضار مدلولها التاريخي وبعدها الديني، هي ذكرى حبلى بالمعاني والدلالات القوية التي تهدف ترسيخ. لاحظوا حاليا بروز نقط مختلفة. هذه فقط 3 دقائق بروز نقط مختلفة ما بين الكم ديال الجلباب وما بين الجلباب في حد ذاته، نقاط مختلفة. هاد النقط المختلفة غادي تجد الوتيرة ديالها وغادي تبان، غادي تظهر بشكل هو أكبر. لاحظوا دابا حاليا بأنه بدات بعض الآثار ديال الدم، ديال الآثار اللي هي غريبة على اللباس ديالو في الأول. ومقومات التجديد والاستمرارية قد في ظلاله الوارفة في مثل هذه المناسبة. لاحظوا حاليا بأنه ردوا يعني بواحد أجزاء من والاستمرارية قد في ظلاله الوارفة في مثل. لاحظوا حاليا بأن راه عنده نقط أكثر ما بين يعني في النصف ديال الجسم ديالو والكف ديال اليد ديالو. هذه المناسبات يتعمق التعلق في قلوب المغاربة بوطن متجانس التعددية وترسيخ المؤسسات بمجتمع تطوير الاقتصاد وتعزيز الخدمات. بدأت تظهر أكثر البقع. وهذه المناسبات تكون فرصة سانحة بدأت تظهر أكثر فيها بكل بدأت تظهر أكثر البقع. أعتذر بأننا وصلنا لواحد المرحلة التي تهدف ترسيخ مفاهيم ومقومات التجديد والاستمرارية. هي البقع تظهر في ظلاله الوارفة في مثل هذه المناسبات. البقع دابا حاليا التعلق في قلوب المغاربة بوطن متجانس التعددية وترسيخ المؤسسات بمجتمع تطوير الاقتصاد وتعزيز الخدمات. مثل هذه المناسبات تكون فرصة سانحة. لاحظتوا أن البقع ولا تظهر بشكل هو أكبر. حنا غادي نشرح بالنسبة للإخوة والأخوات هاد البقع فين هو عن الوشائش القوية. هاد البقع أنا غادي نشرح لكم شنو هو السبب ديالها بشكل هو مباشر، من فين تيجي هاد الارتفاع، يعني العدد ديال البقع ولا تيكثر في الجلباب ديال الملك محمد السادس، لدرجة من الانتباه من بعد ما أن القناة الأولى الرسمية اكتشفت هاد المسألة حيدات الفيديو. والأواصر المتينة التي تجمع العرش والشعب من المشروع المجتمعي الحداثي المتكامل. دابا انتبهوا واحد الشيء، دابا حاليا حنا ننتبهوا حيت هذا هو آخر ظهور للملك محمد السادس علاقة يعني بهذا الحدث. الذكرى 24 لتربع جلالة الملك. لاحظوا الجلباب ديالو، البقع اللي هي بدات حديثة، هذه بقع ديال الدم، هذه بقع ديال الدم، وانا غادي نقول لكم فين تيجي الاصل ديال الدم. محمد السادس على عرش اسلافه الميامين، حري بنا ان نستحضر المنجزات الكبيرة والمكتسبات العظيمة التي. لاحظوا الاخوة والاخوات الكف ديالو ولا اليد ديالو على المستوى ديال اليد ديالو، لاحظوا الدم بانه كاين بكثرة مركز بشكل هو اكبر. والسبب ديال ان البقع ديال الدم ولا تتكاثر على الجلباب ديالو هو السلام ديالو، هو بدا تينزف من اليد ديالو. سمحوا لي.